مصر الناس كلها عايزه تقلد، تاخد حاجات في ازازه او في كذا. انا اشكركم النهارده جايبين لي التحيه دي، انا طبعا اشكركم شكرا جزيلا. مشكور دكتور طبعا. مجدي صمم ان هو يحط هو بيحب جدا الخضروات ويعني الخضروات الطبيعيه، فصمم ان هو يحط البقدونس زي الورد كده قدامه وسعداء كلنا بيه يعني. انا دايما في الشارع كده بمشي يعني قابلني مثلا واحد صاحبي، انت جايب بوكيه البقدونس ده لمين؟ للكرفس. انا دايما كده بمشي وكده وببقى فرحين جدا فرحين جدا وما بكتبش نوع واحد. لا انا بجيب الكرفس وبجيب البقدونس وبجيب الكزبره وبجيب الكرات وبجيب الشبت، كل دول في نفس اللحظه. وبنزل الصبح 6 الا ربع عشان الفلاحين والفلاحات اصدقائي بيجيبوا لي الحاجات دي طازه. جميل. فلما بجيبها طازه اول حاجه بتبقى رخيصه جدا. ايوه. حاجه ثالثه بيبقوا هم عارفين انا بدور على ايه، وساعات يقولوا دكتور مجدي كل الاسواق مش بس المنطقه بتاعتي، كل الاسواق عارفين بروكلي يا دكتور مجدي جايبين، فعارفين الحمد لله الفلاحين بقوا مثقفين جدا. وكمان في ميزه ثانيه هقولها لكم، ان احنا غابت الضحك عند الناس والناس بقت مكتئبه. في حاجه اسمها السيروتونين، هرمون السعاده والانبساط والانشراح والمزاج العالي. وعلى فكره الخماسين ممكن يبقى فيها فطريات، والفطريات تطلع السموم، والسموم تقلل لي كيمياء السعاده، تقلل السيروتونين والدوبامين واستايل الكولامين. من ضمن الحاجات السر بقى لازم اقولها لكم النهارده، ان انا اما اكل حاجه جايه من الارض او اقعد على الارض او العب في الطين يبقى عندي سيروتونين عالي. ليه؟ في بكتيريا بتبقى بكتيريا نافعه بتبقى موجوده، يسموها مايكرو بكتيريا فاكي، بتبقى موجوده في الطين عند الفلاحين. انا باخدها كل يوم من الفلاحين، باخدها بروح اشتري الحاجه واجيب الحاجه واشمها، ده بيديني البكتيريا دي. فلو شميتيها او كلتيها او بلعتيها ده يخلي عندك سيروتونين عالي. وصباح الخيرات. صباح الفل. والسر الجميل دكتور مجدي قاله لنا ده سر وسهل جدا. مدام هيام. الو صباح الفل. اهلا بيكي. صباح الهنا. صباح الورد حبيبه قلبي. ازيك يا مدام هيام؟ اتفضلي. اهلا بيكي. اتفضلي. صباح الخير يا دكتور. صباح الخيرات. اهلا وسهلا. صباح الورد وصباح الياسمين على حضرتك. اهلا بيكي. اهلا بيك. منورنا يا دكتور. الله يخليك. بنوركم بنور الله البرنامج. يخليك. دكتور ربنا يكرمك يا دكتور. انا بحب الاعشاب جدا. رائع. فانا عايزه اقول لحضرتك ان انا بحب جدا جدا البقدونس ده. بقول لك بغليه وبحب الميه تهدى وبشربه دايما على طول. وبحب مثلا الزعتر بجيب كوبايه ميه واغليها مثلا معلقه قبل الغداء مع بردقوش مع روزميري. عايزه حضرتك تقول لي حاجات يعني تنفع الحرق ولا ايه يا دكتور؟ انت وفي الكركم يا دكتور. لا بص حضرتك، انت قلت حاجات جميله جدا. البقدونس يعني انا اسهلها عليكي. البقدونس اسمعينا يا مدام هيام. حاضر. انا دايما ربنا يخليكي يا مدام منال. متشكره لحضرتك. ربنا يخليك. صباح الفل عليكي. ده كده الدكتور انت بسطتيه جدا. صباح الفل. ابتديت الحلقه بالبقدونس. كويس. البقدونس ارخص المواد المانعه للسرطان. هناك ماده في البقدونس لو احنا استخلصناها هيبقى سعرها الدواء بتاعها يبقى $500 عشان تمنع السرطان. 50% من السرطانات انا همنعها بده. ده هيديني فيتامين أ، هيديني حوالي 600 مللي جرام. ده هيديني فيتامين سي 133 مللي جرام من فيتامين سي لكل 100 جرام. قد البرتقال مرتين وقد الليمون 3 مرات. الليمون هيديكي 40 مللي جرام بس، ده هيديكي 133. الفلفل الملون هيديكي 90 مللي جرام، يعني 90 و80، ده هيديكي 133. البروكلي هيديكي 87. يبقى رائع جدا ان انا اخد فيتامين سي عشان ما اعجزش، عشان ما كرمش، عشان حد بيدخن قدامي، عشان يبقى عندي كولاجين، يبقى خدي وجلدي وما بيظهرش عمر على قدام الناس، عشان انا اخلي الانسجه متماسكه. اللي بيخلي الكبده ماسكه ببعضها الانسجه ماسكه، الخليه في الخليه عشان الكولاجين ماسك. يبقى الكولاجين انا عايزه في كل حته في جسمي، حتى في العظم. الكولاجين يتكسر بالتدخين، يتكسر ما يكونش فيتامين سي. يبقى كل يوم خدت من البقدونس هديك فيتامين سي. كمان كل حاجه ورق هتديك حمض الفوليك. وحمض الفوليك مش بس عشان الحوامل، لا، حمض الفوليك ده ماده مانعه للسرطان. ده جديد بقى، ده مانعه. كل ما تكتر في جسمي يقل عزيمات الرب، تقل الحساسيات، يقل السمنه، يقل الالياف اللي فيه، كمان تمنع ارتفاع السكر والدهون بعد الاكل. في حديد. يبقى انا اقي الناس كلها من الانيميا. ده هديه للناس دلوقتي. انيميا، سرطان، حساسيات، نقص مناعه، حرق، دهون، كل ده بحسبه بقدونس. يبقى ما نروح نشتري البقدونس تقول لي الحزمه ب 50 قرش. ده انا يعني اقول لها شكرا ربنا يخليكي. ده كفايه ان انت جبتيها وكفايه ان انت زرعتيها. في بعض الدول اللي بيزرع البقدونس بيعفى من الضرايب.
من كتر ما هو مفيد ومن كتر ما هو قلتي الزعتر والزعفران رائعين، الاثنين حلوين جدا، رفع المناعه وجهاز التنفسي واخراج البلغم كويس. البقدونس المغلي انا بستخدمه فعلا، انا بحب البقدونس الطازه، بس في نفس الوقت من اسراري ان انا بستخدم البقدونس المغلي لاخراج البلغم الكثيف والسميك، والناس اللي عندها مشاكل في الشعب الهوائيه والرئويه فعلا انا موافق، والناس اللي عندها مشاكل في الجيوب اللمفيه والمخاط احنا موافقين. بس كمان تبقى الافضليه والاولويه للطازج. بعد كده بقى هتنزلي شويه هتروح قلتي على الزعتر والزعفران، انا موافق برضو للبلغم ومنع للسرطان والحاجات دي. بس قلت الروزميري، وده برضو انا بحييك عرفت الروزميري. الروزميري بيحطوه لفوائد كثيره جدا مضاد للاكسده، بس هقول لكم على سر من الروزميري. الروزميري من احد الاسباب التي تسبب انتشار السعاده عند الناس.